لاحقة برك. واش لي؟ قضية تاع الهيونداي والكيا وراهي لاحقة، رانا بلا خدمة، راهي صرانا carrière. راهي عطونا غير بصيص امل برك باش ان شاء الله والله حنا نجروا عليها. في 6 سنين حنا واحد راهو لا. قاعد تروح ندفعوا سيفيات في شركات. اسمع. يقولوا لنا لازمكم معرفه، لازمكم طا، والله راه واحد راه هو كيخلص. اسمع. 35 سنه. اسمع. قايس اخويا، رانا غلبنا. شحال عندها وهي مغلوقه؟ عندنا كيما حنا. لا، كيا وشحال عندها وهي مغلوقه؟ احسن من 2018. 6 سنين. من 2018. 7 سنين، صح، 7 سنين. حنا كي جينا حركناها وجبنا الوزير، والوزير جا وشافها، داروا خليه اللي راهي تشوف ت contrôler باش نعاودوا نفتحوها هذيك نتاع التركيب. اسمح لي، باش نفتحوا نتاع التركيب لقاو بلي y a un problème technique، راهم يسقدوا فيه، يسقدوا المشكل ان شاء الله ونفتحوها. problème technique هذا تاع تريسيتي الرئيس. نعم. تاع الرئيس، واحد راه ضاع 6 سنين واحد. معليش، ان شاء الله ما شاف الطريق الصحيح، ما شاف الطريق الصحيح ان شاء الله. ان شاء الله حنا ماذا بينا، حنا ماذا بينا ولاية تاع باتنة ترتاح، الناس يخدموا. اكثر اللي فات من اللي باقي ان شاء الله. على ربي ان شاء الله، حنا ماذا بينا يكون عندنا هكا. والله يا الرئيس الناس ضاعوا، الشباب راهم ضاعوا الرئيس اخويا، باتنا راهم ضاعت، باتنا راه قتلوها جهويه، قتلوها بني عميست لهنا. عيب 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 عيب. قتلوها بني عميست، هو اللي قتلوها. ولاية باتنا ولاية شهداء، normalement الولاية هذه تكون فيها تاريخ، يكون عندها تاريخ، التاريخ تاعها خلصوه. ربي يبارك.